كبيده اش قالت لي نعمه؟ قالت لي يشمها راجلك كيبقى يقول لك حياتي، حيت سميتها حياتي. Alors كبيده ديالي، هذه حياتي من فلورنس البنات، والله زوينه. شوفوا البنات، ملي كتشمي كتبقاي ديري هكا، كتبقاي تقلبي شنو كتلقاو. البنات، المسك الابيض، كتلقاو ال vanille، كتلقاو عرفتي واحد الريحة البنات انثويه sexy، زوينة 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 بزاف. وها نتوما عندي التعبير، قالت لي نعمه كتبقاي تشمي، كتبقاي تقلبي شنو كاين. Oui، الريحة اللي البنات، المزيج اللي فيها كيخلي العقل ديالك كيدوخ. داكشي علاش قلت لكم sexy، parce que كتبقاي تشمي ال vanille مع المسك مع en fait شوية كتمشي للروايح العربيين، شوية كتمشي للروايح الاوروبيين، يعني واحد المزيج. انا داك المزيج هو اللي كيعجبني البنات، parce que كيبقى الانسان حاير، كيبقى يقول اين الريحه؟ واش هذه ريحه عربيه؟ واش ريحه اوروبيه؟ رائعة رائعة البنات. واعرة واعره. شوفوا شوفوا، انا مزال قلت لكم البنات اللي كتثقوا فيا، هادي وهاد، هاد الجوج هادو، حياتي وبركات.